مرحبا جميعا، معكم أخو عبد الله من قناة عبد ستوب. كيف شباب؟ فيديو جديد، موضوع جديد. واليوم موضوعنا أسطوري مثل ما تعودتوا يا شباب. وطبعا بحب قبل ما بلش أشكركم يا شباب على الدعم النار معلم على آخر فيديو. الفكرة كانت حلوة والمونتاج حلو والصورة المصغرة حلوة، بس انتو رغم هيك ما قصرتوا. ألف شكر يا شباب لكم، وإن شاء الله بداية موفقة ونحو تألق ومزيد من النجاح. المهم يا شباب حطوا لايكات طبعا اللي ما حيطيت، واللي ما مشترك يشترك بهالقناة. مع الأسف راح صير بأغلب الفيديوهات أوليتين أقول هذا الحكي إنه اشتركوا وهيك، تحملونا يا شباب. المهم مثل ما شفتوا بالصورة المصغرة وبالعنوان، اليوم يا شباب صرف 200,000 نجمة. في ناس ما بيعرفوا شي هي النجمة، في أكيد هي يا شباب هون ليكو 198,000. طبعا تقولوا لي هي ما 200,000، ايه شلون هيك؟ المهم يا شباب هون في عنا كرت بدنا نرقيه ويمشي الحال. وطبعا كلياتكم استغلوا حدث Clash Royale يا شباب. طبعا الحدث انتهى وانا لساتني ما نزلت الفيديو، فانسوا قصة حدث Clash Royale. انا كنت مفكر انه الفيديو عندي محذوف، طلع موجود بسلة المهملات. وبيخفض نصف تكلفة لصرف الذهب بترقية كارت من كروت Clash Royale. المهم يا شباب 200,000 يا حبيبي، حلو. هلا أهم شي نرقي الكروت اللي عنا. هلا طبعا أنا 200,000 ومرقي كتير شغلات، هي مكسة وكل شي حلو مرقي أنا. هلا الساحر جديد علي، هو منيح منظره، خلينا نرقيه. وإن شاء الله الفيديو، لكن المشكلة ما بدي هيك يصير المحتوى عادي، عرفت شلون؟ أنا بدي أطلع أصور لكم فيديو أنا بطلع على هذا البطل. طبعا من كل رفقاتي ما في غير عيساوي، ايه طالع، والباقي كلياتن أقل من البطل الكبير. وصلتكم الفكرة؟ سيموتو المنوب 7، خالد وينو جلد كمان منوب؟ معلم كل المناوب أقل. ايه المهم جلد هي فوق. المهم ما عليكم فيها. إذا بدكم أعمل فيديو عن البطل الكبير احكولي، مع إنه أنا شايف الصراحة عادية، عرفتوا كيف؟ أنا بدي أفكار نارية، ما بعرف إذا أنتو أفكار عادية مقبولة، بتحبوا نزلكم. wait wait wait، على ذكر الأفكار النارية، إيش رأيكم يا شباب نتحدى بعض اليوتيوبر ونجلدن يا شباب، نعمل سلسلة تحدي اليوتيوبرية؟ المهم اكتبوا لي مثل ما قلت لكم. هلا هاي مكسناها، هاي max، هاي يلا، مع انه ما مستفاد منها شي، بس ما موجودة بالتشكيلة. هتتأكد. تمام خالصين. وهون ال golem الأكسير مالي مرقي. أنا كل شي إنه ما بحس ما منه هالفايدة ما برقي. بس هلا التشكيلتنا هيك تصير. هلا هاي max، هاد ما بصير. تمام. هلا مثل هذا مزبطه لأن شكله حلو، وهو والفارس وهاي وهاي، ما بقين غير الآثار. هاتوا الآثار، هات نتأكد، مع إنه مبينة. وهاي وحدة بس، خلينا نرقيها. هلا المهم خالصين من هاو التشكيلات اللي نحن بنلعب فيها بالعادة. خلينا نجي لهون. طبعا يا شباب بنطلع أول بأول. هذا مرقي golem المناوب، الفاكهة مرقية، اللافا ما مرقية، خلينا نرقيها قدامكم. اللافا لفلين بصير منظرها منيح. وإيش كمان؟ ال royal hogs ماني مرقيين، تنرقيين ليش لا؟ كل شي ببلاش كتر منه، ما هيك بيقول المثل. تنين كهربائي ما بده بلا. وخلينا صحيح نرقي العملاق، والله منيح العملاق شكله. هلا بس خلص من ترقية الشغلات الموجودة عندي. والتسلا حلوة الصراحة. بتترقى لل level 2 بتصير نفس التسلا تبعت Clash of Clans level 6 يمكن مدري 7. وال mega رقي يا المهم يا شباب حاسس بلشوا يتبخروا. هون راح نرقيها يا كبير. الخفافيش level 2. خلينا نروح على الأهم يا شباب. طبعا هلا مش شغلات، أنا في شغلات الصراحة عجبوني. هلا هذا المنوب بترقى للثلاثة بس منظره بشع الصراحة. في عنا المنطاد، المنطاد صراحة منظره نار. وفي هاي الصراحة كويس، بس مشكلتي يعني ما معلم ما عندي إياه 14، عرفتوا كيف؟ بس راح أرقيه بإذن الله. بس حس حالي روحت شغلات كتير تافهة على شغلات كتير تافهة هدول. في اللي هو هاد المدفع، هاد أقوى شغلة الكل متفقين عليها، بس عندي إياه level ه تعبان، فلا يخلينا ننتقل على هون أهم. هلا يمكن هلا يصير معي النص اللي معي هلا. لا تقول يا رجل، فكرت برتفع حبيبي، والله كان انتصب علينا رسميا، اكلنا كنادر رسميا، والله انتصب علينا يا شباب. يا اخوان ايش نسوي؟ هذا الموجود انتصب علينا يا اخوان. ايوه معناتها نطلع الشغلات اللي في 13. إيه لا لا كويس، معناتها انا كنت عم بشتغل انه عم برقي الشغلات الموجودة عندي ب level منيح. ليكو level 3 طبعا ما شافوه، ليكو بصير في فوقه مثل تاج وبصير عليه، شوفوا منظره العادي. ال drill شلون منظر ال drill؟ هالفاضي ال drill ها هو منظري ما بي معي 20,000. بدي احاول رقي لي شغلة ب level ين، هات نتأكد قبل ما نخاطر. هذا رقيناه bomber، رقينا كل شي فوقه. هدول ما بيستاهلوا، هن 3 هياكل ما حيلحقوا يضربوا شي. السياف يمكن كان حلو بس ما بيهمنا. والله محتار في ال hog، كيف كان ال hog؟ 3 حبيبي والله لا ما عنا مصلحة. هدول مناوب عالسريع يا رجل. يا اخوان ايش نسوي؟ ما لقينا شي نرقيه. ايش هذا؟ والله شكلي برقي هو هو. رغم مشكلة السياف ما بستخدمه ابدا، هو احلى السياف بس ما بستخدمه. السياف المنوب. تفضل وين رحنا؟ اشوف في فوق، انا كنت بقول بدي رقي خفافيش. يلا خفافيش خفافيش هاتولي اياه. حرام والله المدفع يا اخي، ما level 13، لو بعرف كنت رقيته. كان معي كتاب. يلا عمي راحت، بقيان 5000. شغلة تترقى مرة واحدة. ايش نرقي يا اخوان؟ والله عم برأيي خلينا نرقي ال drill. هلا هي صارت تشكيلة كلها هيك. ال zap، ال zap مرة ما خلاص ال zap تمام. هلا معلم طاروا، يعني ما خد نصفر هال 248. طارت يا خال على قول سيموتو 200,000 ولا كأن بينوا. شوفوا هي ما بتغير كتير بس منيحة الأجنحة فقط. تيسا شوفوا منظرها منيح والله، بصير إلى فوق مثل وشيعة كان في والله ما ينار منيح كان، بس يلا هذا اللي حسنا نرقيه. فخلينا نلعب. وهي أكتر جملة ندمت إني قلتها. غالبا معه أمير صغير وباولا. ندعي إنه ما يكمل. يا رجل والله العظيم عرفت له المضادات. طبعا مثل ما شفتوا كله مضاد يعني وارتفاع ضغط كتير. ولهون بنكون وصلنا لنهاية الفيديو. إذا عجبكم الفيديو اضغطوا لايك واشتراك وسلام.